السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة SVA ماروك. معكم عبد العزيز النوحي. دونك نكملوا لي فيديو ديالنا على الكور ديال البيوشيمي ستركتورال. سالينا لا بارتي ديال لي بروتيين ودرنا فيها دي زيكزيرسيس. بقاونا كلكو زيكزيرسيس اللي نديرهم في لا بارتي ديال البروتيين اسافوار. دونك نشرحوا البارتي ديال الكروماتوغرافي ديال الفلتراسيون والكروماتوغرافي دافينيتي. هادو نديرو فيهم دي زيكزيرسيس ان شاء الله من بعد. مي دابا حبيت ندخل في الكور ديال الجليسيد. دونك ندوزو على بركه الله بهاد لا فيديو الاولى اللي غنديرو فيها اون انتروداكسيون على لي جلوسيد ونشوفوا لا كلاسيفيكاسيون ديالهم. دونك نمشيو دونك اون انتروداكسيون كما العاده. دونك كنديرو في الاول لي بارتي تيوريك وفي وسط هاد لي بارتي تيوريك مره كيكون الشرح، وفي لي زيكزيرسيس فين كنابليكيو المعارف ديالنا اكثر واكثر. دونك لي غلوسيد ولا ايضا كانوا كيتسموا لي زيدرات دو كربون، hydrates de carbone. Ce sont des composés organiques بحال les protéines. Donc ce sont des composés organiques caractérisés par la présence du groupement alcool et d'une fonction carbonyle. Fonction carbonyle هي أن soit aldéhyde ou bien cétone. دونك لا فونكسيون كربونيل هي هادي نديرها هنايا. دونك هي كتكون عندنا نديرها هنايا. دونك دونك كيكون عندنا ان كربون دوبل ليزون مع الاكسجين ولاصقين فيه دو راديكو. الا كان هاد لو راديكال ان اش في هاد الحاله يكون عندنا ان الديد. كانت une autre molécule autre que H, un autre carbone ou une chaîne carbonée. دونك يكون عندنا يولي عندنا هاد لا موليكول يعني هذه كامله تولي ان سيتون، وهاد لا فونكسيون تولي سيتون. هاد لي غلوسيد ils ont la formule brute suivante اللي هي ندير une autre couleur. عندنا CN H2N ON ou bien CN H2O N. دونك هذه هي لا فورمول بروت ديالهم، وهذه هي ليكيفالون ديال هذه. داكشي علاش كيسميوهم دي زيدرات دو كربون، حيت قالك اشاك اتوم دو كربون هي اون موليكول دو. فهاد التسميه ديال الهيدرات دو كربون ما بقاتش كتستخدم بزاف سورتو عند لي فرونسي، مي في عند لي زونغلي كيستعملوها بزاف الكربوهيدرات. دونك هادو هما لي غلوسيد. قلنا دي كومبوزي اورغانيك كاركتيريزي بار كيكون اون موليكول اللي فيها بزاف ديال لي غروبمون الكول اي اون فونكسيون كربونيل. من بعد نشوفوا لا ستركتور ديالهم كي دايره. هاد لي غلوسيد عندهم دو رول برينسيبال. عندهم ان رول انرجيتيك وعندهم ان رول ستركتورال. نشوفوا لا بارتي انرجيتيك. قالك سيدي كو عندنا 40 حتى 50% ديال لي كاتيجوري ديال لي كالوري ابورتي par l'alimentation humaine sont des glucides. Donc l'alimentation humaine, la grande partie فيها كتكون غالبا des glucides. Et il joue un rôle de réserve énergétique.
كما عارفين كما قرينا في الليسي. دونك عند لي زانيمو وعند لوم كيكون الريزيرف انرجيتيك غالبا سو فورم ديال جلوكوجين في لو فوا، وعند لي فيجيتو غالبا كيكون l'amidon ولا une autre une autre source de carbone, plutôt une autre forme de réserve énergétique اللي غالبا كتكون حتى هي ان glucide. اما بالنسبه لي رول ستركتورال، donc les glucides ils interviennent comme des éléments de soutien بحال cellulose. Donc cellulose عند les végétaux c'est un élément de soutien soit des éléments de protection بحال des éléments de protection بحال اللي كيكونوا عند لي بكتيري، كيكونوا عندهم دي بوليساكاريد في لا باغوا ديالهم، بوليساكاريد de la paroi des bactéries. وهاد les polysaccharides sont des glucides. Ou bien كيكونوا les glucides font partie des constituants des molécules fondamentales بحال les acides nucléiques. Donc les acides nucléiques qui confirment le ribose. Le ribose c'est un glucide. Donc un acide nucléique. Les acides nucléiques, les coenzymes, les vitamines. غالبا في هاد les molécules هادو كيكون parmi les constituants ديالهم كيكونوا des glucides, etc. Ou bien il joue un rôle où là il constitue il constitue des signaux de reconnaissance dans la cellule. بحال les antigènes. Les antigènes غالبا كتكون فيهم بارتي glucidique ولا هادوك les polyosides ديال les groupes sanguins تما فيهم بارتي glucidique, etc. يعني ils jouent un rôle comme des signaux de reconnaissance dans la cellule. بحال قلنا les antigènes, les polyosides des groupes sanguins, etc. Donc هادو les rôles ديال les glucides. ندوزو دابا la classification ديال les glucides. Les glucides كيتفرقوا ل deux branches différentes على حسب واش ce sont des sucres simples ou là des sucres composés. Les sucres simples كنسميوهم les oses. Donc هما des unités de base simples. Donc, ou bien sucre simple كتكون فيهم موليكول وحده. هاد لي سكر كيكونوا بحال المثال ديال الجلوكوز. الجلوكوز c'est un sucre simple اللي une seule molécule non hydrolysable. ما يمكنش نشدو الجلوكوز ونفرقوه ويعطينا d'autres glucides soi-disant, يعطينا d'autres oses. Donc هو براسو c'est un élément élémentaire. ما نقدروا نشدو جلوكوز ونزيدو على جلوكوز ويعطينا انو زيد. مي
جلوكوز نقسموه ويعطينا بليزيور اوز، ما هذه هي ما كايناش. دونك هذا هو التعريف ديال لي زوز. دونك سو سون دي سكر سامبل. لي زوزيد سو سون دي سكر كومبوزي، يعني عندنا اوز بلس اوز بلس اوز لي اونتر او كيعطيونا ان نوزيد. دونك هنايا لي سكر كومبوزي. بالنسبه لي زوز فيهم دو تيب، كاينين لي زالدوز و لي سيتوز. الفرق ما بين لي زالدوز و لي سيتوز في هذيك لا فونكسيون كاربونيل اللي شفنا هنايا. قلنا كيكون عندنا لي غلوسيد كيكون فيهم بليزيور غروبمون الكول اون فونكسيون كاربونيل. الا كانت هذيك لا فونكسيون كاربونيل ايتانالديد، في هذه الحاله كنهضروا على لي زالدوز. الا كانت اون فونكسيون سيتون، في هذه الحاله عندنا لي سيتوز. دونك هنايا الا درنا لا فونكسيون كاربونيل ديالنا R1 R2، دونك نقولوا بلي R1 توجور ديفيرون دو H. في الحالة ديال لي زالدوز غيكون R2 إيكال H. في الحالة ديال لي سيتوز R2 تا هو ديفيرون دو H. لي زوزيد تاهما فيهم دو تيب، كاينين لي زولوزيد و لي زيتيروزيد. اولو يعني سي لا ميم، دونك بلوتو il est composé que de glucides، يعني عندنا انوز بلس انوز بلس انوز اكسيتيرا، اون شين اللي فيها كو لي غلوسيد. لي زيتيروزيد كيكون اون بارتي غليسيديك اي اون بارتي نون غليسيديك. دونك هنايا عندنا que des glucides، وهنايا عندنا بارتي glucidique plus بارتي non glucidique. ستادير كيكون عندنا ان glucide اللي لاصق فيه اون اوتر بارتي نون glucidique، بحال اون بروتيين ولا ان اسيد نيوكلييك ولا ما عرفتش الليبيد اكسيتيرا، شي حاجه اللي نون غليسيديك. دونك هاد لا بارتي نون غليسيديك كتسمى اغليكون. اغليكون. وفي لي زولوزيد قلنا كيكونوا كو دي غلوسيد. دونك هذه هي لا كلاسيفيكاسيون دو مانيير بريف، غنهضروا عليها ان شاء الله اون ديتاي او فور ميزور ديال هذا الكور هذا. وف باش ما نطولش الفيديو اكثر، دونك لحد لهنا نوقف ونكملوا ان شاء الله ندوزو ان شاء الله في الكور الجاي، في لا فيديو الجايه نهضروا على لي زوز. ونتلاقاو مره اخرى. تحياتي.